من بعد ما قطعت علينا الغاز ومشينا جمعنا الحطب ودرنا طوابير على البوطات وتزادت في اثمنه خياليه. يلا ما يعني هذا احنا. اليوم المغاربة في خطر كبير اللي هو انقطاع الكهرباء من جاره الجزائر للاسف. دابا هادشي اللي قلت بالطبع يفرح ولاد الكبرانات الجزائر، حيت اصلا بهذا الاسلوب كيلعبوا على الشعب الجزائري المغلوب على امره في الاعلام ديالهم، حتى ولاو كيتيقوا اي حاجة واصلا ما غندوش عليهم. ايوا جي تشوف الحقيقة واجي نقول لكم الحقائق. اول حاجه، بصح كاين ربط كهربائي ما بين المغرب والجزائر، ولكن ماشي للمغرب بل لاسبانيا، مرورا على المغرب. والجزائر هي المستفيده الاكبر لانها كتقدر تبيع الكهرباء في حاله احتياج لاوروبا كامله.